السلام عليكم يا شباب، الله يعطيكم العافية يجزيكم الخير. اليوم الجمعة 30/7/2021، قناة سوق المواشي في سوريا. هذا الحلال موجود عند ولد اللبا يا شباب، ما شاء الله تبارك الله. شوف لي هالحركة هاي يا شباب، ما شاء الله تبارك الله. عجب ما شاء الله، اللهم صل على محمد. قال سبحان الله. اللهم صل على محمد. لأنها موجودات عند ولد اللبا يا شباب، اللهم صل على محمد. ما شاء الله تبارك الله. الله يعطيك العافية يا أخوي أحمد، الله يجزيك الف خير. ايش قد عددنا الفطايم إذن؟ 16 راس. نعم. ايش قد طالبين بيهن؟ لسه ما نسمن. ما شاء الله تبارك الله. شوف لي الجمال، شوف ما شاء الله تبارك الله، اللهم صل على محمد. ألف يا شباب، ألف يا شباب، ألف يا شباب، والله ببلاش يا شباب. ألف يا شباب، قام يسومن ب1000 ليرة، والله ببلاش. تعال تفرج على المال، تعال تفرج على المال، تعال تفرج على العروض. الحمد لله فلسين والله كان اخذناه. على ربج اخونا الدلال برهان، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. حرق، اللهم صل على محمد. محاريف شيء طيب ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. غزلان والله يا شباب. والله ببلاش يا شباب. الاسبوع الماضي انباع على ربج اخونا الدلال برهان شكاره ببلاش ب 1650 فحلهن، والله فحلهن يسوى 400 دولار. يعني الشيء الطيب قام ينباع برخص والله. والله قام ينباع شيء برخص يا شباب ما شاء الله. قام يسمونه ب 1000 ليرة تركي. يلا يا شباب، ربج اخونا ابو الفوز. اللهم صل على محمد. هاي حرقه عجة، اللهم صل على محمد. عيونه سود ما شاء الله. اللي له بين مصلحة يا شباب، اذا ما انباع من هين لاخر السوق، اللي له بين مصلحة يتواصل مع اخونا برهان، راح نحط رقمه بعنوان الفيديو. تواصل بشكل مباشر مع اخونا ابو الفوز. اللهم صل على محمد. يلا على الحروب علينا يا شباب. يا شباب 800 ابو ياسين 800 ادفع على 1000 800. انا بس اتفرج على المال، بس اتفرج على اتفرج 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 يا حق 2000، بس اتفرج حق 2000 علينا. والله هاي حرق، اللهم صل على محمد. علينا يا شباب. يلا هون جو طيبة. يلا على الحروب. 16 راس، مشي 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 16 راس. يلا تحملوا اياها، تحملوا اياها. اللهم صل على محمد. والله يا اخوان لو عندي حق لا اخذها، بس مفلسين الحمد لله على كل حال. اللهم صل على محمد. اللي له بين مصلحة يا شباب يتواصل معنا او يتواصل مع اخونا برهان بشكل مباشر، راح نحط رقم التواصل معه بعنوان الفيديو. اللهم صل على محمد. على الف.